في قول القائل توكلت على الله ثم عليك، هل هذا شرك في الألفاظ؟ اي نعم، لا تقول توكلت على الله ثم عليك، قل توكلت على الله وحده، وكلتك في كذا وكذا، وكلتك، ما تقول توكلت عليك، وكلتك. فالموكل حينما يوكل الوكيل يعتمد على الله عز وجل، ما يعتمد على الوكيل، إنما الوكيل سبب من الأسباب، ولا تعتمد على السبب اعتمادا خالصا. نعم.